في فيديو النهارده هحاول احل مكعب روبيك ده في اقل من 60 ثانية، وهنتعمق اكتر في ايه هو مكعب روبيك اصلا والسبب اللي ممكن ينهي اللعبة دي للأبد. مسابقات حل مكعب روبيك ترجع لسنة 1982 واللي حقق فيها أول رقم قياسي لحل الروبيك كيوب واللي كان 22 ثانية، وبمقاييس دلوقتي الرقم اللي اتكسر ده مش قد كده. بس ارجع واقول لك خامات الروبيك كيوب ساعتها كانت أسوأ من دلوقتي بكتير جدا. يعني زمان عندك لو لاير معوجة سنة كده وحاولت تلفها مش هتتلف، لكن دلوقتي في مكعبات لو لفيت اللاير لغاية 45 درجة تقدر تلفها برضه، لان دلوقتي الخامات بقت مرنه اكتر بكتير، وكمان في روبيكس كيوب فيها مغناطيس اللي بيخلي الموضوع اسلس بكتير جدا. بس ده ما فيهوش مغناطيس، ده عادي. وده سبب من الاسباب الرئيسيه اللي يخلي الرقم القياسي لحل الروبيك كيوب دلوقتي 3 ثواني ليوشينج دو من الصين في سنه 2018. طبعا هيجي في دماغك سؤال، طب الشخص اللي عمل الروبيك كيوب نفسه حله في قد ايه؟ في سنه 1974 في المجر شخص اسمه إرنو روبيك، واللي كان بيدرس الهندسه المعماريه والديزاين، وهو مخترع الروبيك كيوب واللي متسمي على اسمه. ولما جات له فكره ان هو يعمل الروبيك كيوب ده كانت عشان يوضح او يشرح لتلاميذه العلاقات المكانيه بس على شكل 3D او ثلاثي الابعاد. وفي الحقيقه في حوالي 43 كوانتليون شكل ممكن يتعمل بالروبيك كيوب، وروبيك قعد اكتر من شهر عشان يقدر يحل المكعب بتاعه، لان ما كانش في حاجه ترشده انه يقدر يحل الروبيك كيوب ازاي، ولا حتى على الانترنت، لان ما كانش فيه انترنت اصلا، ولا حتى الورقه اللي بتيجي مع المكعب عشان ترشدنا ازاي نحله، لان ما كانش فيه غير المكعب اللي معاه. واثباتا لمدى روعه المكعب ده، الروبيك كيوب هو اكتر لعبه مبيعا في التاريخ لغايه يومنا دلوقتي، ب 350 مليون مكعب اتباع من سنه 1980. لان زي كل الناس اول ما بتشوف المكعب بتحس ان الموضوع بسيط وسهل وهتعرف تحله بسرعه، which is really is، بس هنعرف ليه ده كمان شويه. بس اول ما بتمسك الروبيك كيوب بتقعد بالساعات انت مش قادر تحله، وده سبب اساسي لشهرته، ان حاجه بسيطه زي دي بتتحدى الناس وبيكتشفوا ان الموضوع اعمق من اللي هم كانوا فاكرينه بكتير، ولكن في الاخر بنقدر نحقق فيه ارقام قياسيه. طب حلو، طالما انت بتقول ان الناس بتقدر تحله في 3 ثواني و6 ثواني، وان 22 ثانيه مش رقم هايل اصلا ولا اي حاجه، التحدي في ان انت تحله في اقل من دقيقه. بص، هو الموضوع مش بالبساطه دي. اي حد هيشتري روبيك كيوب هيكون معاه ورقه الارشادات اللي يقدر يحل بيها المكعب، او حتى لو دور على الانترنت هيلاقي فيه فيديوهات تعليميه لحل الروبيك كيوب، بس كل ده بالطريقه البدائيه. ببساطه عشان تقدر تحل المكعب هتحله على 7 مراحل خلينا نقول. واول حاجه هي انك تحل الكروس الابيض، وبعد كده بتحل الزوايا دي عشان تكون كملت اول لاير، وثالث حاجه بتحل الايدجز دي عشان تكون خلصت اللاير الثاني، ومتبقي ان انت تعمل كروس اصفر. بعد ما بتحل الكروس الاصفر بتحل الايدجز دي عشان تكون في اماكنها، وبعد ما بتحل الايدجز عشان يكونوا في اماكنهم بتحط الزوايا دي في اماكنها، واخر خطوه ان الزوايا دي بتكون في اماكنها خلاص، بس بتحتاج تتعدل عشان يكون المكعب اتحل، وكده يكون المكعب خلص. وكل مرحله من دي عشان تخلصها بتحتاج تتعلم لها الغريزم، مش زي ما الافلام بتقول بقى ان عشان تقدر تحل الروبيك كيوب لازم تكون جينيوس وبتحب الرياضيات والهندسه وخريج جامعه هارفارد. لا، ملهاش اي علاقه، انا بكره الرياضيات. فالطريقه اللي قلت لكم عليها عشان تقدر تحل بيها الروبيك كيوب الطبيعي ان انت بتحلها في حدود 5 دقائق. ايديك بقت اسرع وصمت الخطوات وتحلها من غير لخبطه هتحلها في حدود 3 دقائق، دقيقتين لو قرصت على نفسك جامد. ولكن الناس اللي بيحلوا المكعب في اقل من 20 ثانيه و10 ثواني بيتدربوا على لوغاريتمات معقده جدا لايام طويله عشان يقدروا يحلوا بيها ليرين في نفس الوقت، وكمان بالسرعه المطلوبه، وكام تركايه كده بينزلوا بالوقت كل مره لغايه ما يقدروا يحققوا ارقام قياسيه، ومش اي حد يقدر يعمل كده. وهنا يكمن التحدي، ان انا احله بالطريقه البدائيه من غير اي تركات ولا لوغاريتمات معقده في اقل من دقيقه. في فيديو هينزل هشرح لكم فيه ازاي تقدروا تحلوا الروبيك كيوب قريب قوي، وهيكون فيديو فتاكدوا ان انتوا تكونوا مشتركين في القناه عشان اول ما الفيديو ينزل يوصل لكم على طول، وحاول تشير الفيديو ده على قد ما تقدر، ان شاء الله حتى ستوري واتساب. الموضوع مش هياخد منك وقت بس هتساعدني ان انا اكمل، فشكرا لمساعدتكم ويلا بينا. في الاول هحتاج طبعا ان انا اقعد اعمل شويه حركات عشوائيه عشان ستريتش للصوابع وكده عشان كده تبقى سريعه. مبدئيا ليا 15 ثانيه ابص على الروبيك كيوب وهو متلخبط، عشان اللي هو في الذهن الباطن كده اكون جمعت كام حركه اعملها في الاول عشان تسهل على الموضوع. ده طبيعي، اي حد في اي كومبيتيشن كان بيعمل كده، او اي مسابقات يعني كانوا بيعملوا كده، مع ان انا عارف ان الموضوع هياخد وقت طويل، لاني دي مش اول مره اعمل التحدي، تاني مره في الحقيقه، وعملته فعلا في اول مره بس الفوتج ما عجبتنيش. يعني المكان اللي انا صورت فيه ما كانش عاجبني لما جيت احطه على المونتاج، فاضطريت ان انا اعمل التحدي تاني. هل دي حركه غبيه؟ ان انا احاول اعيد التحدي ده تاني. انا قعدت فيه المره اللي فاتت حوالي يمكن 2 ساعة واكتر، بس ان ذا برايت سايد انا نظفت الروبيك كيوب من جوه لانه كان خشن جدا، وانا شايف ان دي الحاجه اللي كانت اللي خلت الموضوع اخد وقت طويل، فممكن نعملها من اول مره. we don't know.
wake up to reality. Definitely not. Definitely not. That was bad. Again. Let's go. I'm shaking. That might be it. ممكن اقعد اعمل. missed out. كان فاضل ان انا اعدل دي ودي. هل اللخبطه بتفرق في حاجه؟ لا او لا، ان كده كده هتحل بنفس الخطوات، نفس الستبس، بنفس الطريقه. اوكي عشان ممكن تكون في حاجات محلوله اوريدي، لان اول ستيب ان انت بتحل الكروس، فممكن حتت من الكروس تكون محلوله، فده هيوفر عليك وقت. زي ان كده الاخضر محلول والازرق محلول، فانا كل اللي عليا ان انا احل الاحمر والبرتقال، فكده يعتبر اتوفر عليا خطوتين. فده ست. اوكي لخبطت 15 ثانيه. اوكي Whoa, I'm getting it right now. We are fucking here. Oh, that's stupid. Yes. Done. Yes. Finally. قدرت تترعش. Yes. وانت مش بس تقدر تحل النوع ده من الروبيكس كيوب، هو في اشكال كتيره جدا وانواع مختلفه قوي، وانا عن نفسي عايز اجيب تشكيله جديده واقعد اجرب فيهم. وخلينا ننتقل لاخر نقطه، وهي ان ليه اللعبه دي ممكن تنتهي للابد. ببساطه التكنولوجيا الحديثه. ايوه يعني ايه؟ بص يا عزيزي المشاهد، عايزك بس تتفرج معايا على الفيديو ده. الروبوت ده قدر يحلها في اقل من 5 ثواني. الفكره من الحاجات دي انها تخلينا نشغل دماغنا ونحاول كل مره نعمل احسن من المره اللي قبليها، حتى لو فشلنا كتير جدا مره او 2 أو 10، بس كل مره بيكون عندك دافع انك تعمل احسن. وانا فاهم ان الهدف من التكنولوجيا ان تخلي حياتنا اسهل وتخلينا مرتاحين في حياتنا، بس الموضوع بقى يخوف، لان كل ما الحياه ارتاحت دماغنا كمان ريحت معاها. ولو مش عايز عقلك يريح وتسبق بخطوه وتكون مختلف عن الناس بطريقتك انت، فالفيديو ده علشانك.